سلام البنات، اليوم عندنا les croquettes ديال الدجاج. عندنا في المقادير صدر ديال الدجاج مطحون، نزيدو عليه شوية د الملح، الابزار، ثوم بودره، بصل بودره، وغادي نخلطو هاد الشيء ونزيدو شوية د ال chapelure، شي 2 معالق ديال ال chapelure على حسب الدجاج اللي عندك. من بعد نخلطو مزيان وغادي نديروهم صبيعات بحال الكفتة، وغادي ناخذ الطحين وغنديرو فيه شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، وغادي نديرو هذوك الصبيعات ديال الدجاج في هاد الطحين، نمرمدوهم مزيان. من بعد نديروهم في البيض ونديروهم في ال chapelure، ومن بعد نديرو الزيت يسخن مزيان ونقليو هاد الصبيعات ديال الدجاج. وبالصحه والراحة. هاد ال croquettes تيبغيوه الصغار والكبار، وكنتمنى تجربوهم.